السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله متابعين قناة تفسير الأحلام مع رانيا. هقدم لكم النهاردة تفسير رؤية طوق الشعر في المنام أو توكة الشعر في المنام. أولا تفسير حلم طوق الشعر للعزباء. لو شاهدت العزباء طوق الشعر يدل على وجود علاقة حب عاطفية تمر بها هذه الفتاة وهي سعيدة في دخولها في هذه العلاقة. أيضا رؤية أنها تشتري طوق الشعر ولكن ثمنه عالي تدل على وجود الطموحات والآمال لدى هذه الفتاة وتتمنى تحقيقها. لو شاهدت طوق الشعر على مسافة كبيرة منها وتحاول أن تصل إليها حتى تمتلكها يشير إلى السفر البعيد لهذه الفتاة. أما المتزوجة لو رأت في منامها طوق الشعر يدل على الحياة الزوجية السعيدة وراحة البال التي تعيش فيها مع زوجها. رؤية أن زوجها أحضر لها طوق شعر هدية يدل على سفر زوج هذه المرأة إلى مكان بعيد حيث الرزق الكثير وسوف تكون الزوجة سعيدة بهذا السفر الجديد. أما لو أعطت المرأة طوق الشعر هدية إلى ابنتها فقد يدل هذا على زواج هذه البنت من شاب ذات مستقبل باهر. رؤية طوق الشعر في المنام للحامل. لو رأت الحامل في منامها أنها تريد شراء طوق الشعر ذات أشكال مختلفة وجذابة يدل على فرحة هذه المرأة بالحمل وبالمولود الجديد لديها. إذا شاهدت زوجها يهدي إليها طوق شعر هدية تدل على أن المولود سيكون ذكر والله وحده يعلم ما في الأرحام. لو رأت الحامل أنها ترتدي طوق الشعر في المنام فإن هذه الرؤية تدل على الولادة الميسرة والسهلة التي تتمتع بها هذه المرأة. تفسير رؤية طوق الشعر في المنام للرجل. لو رأى الرجل أنه يشتري طوق الشعر وكان يتميز بجمال شكله يدل على اقتراب الزواج، وكلما كان طوق الشعر ذات منظر جميل كلما كان هذا دليل على زواج هذا الرجل من امرأة جميلة. لو رأى الرجل أنه يجلس في مكان وأحد أعطاه له طوقة شعر هدية فإن هذا يدل على سفر هذا الرجل إلى مكان ذات رزق واسع. إذا رأى فتاة ترتدي طوق شعر الرؤية تدل على أن هذه الفتاة سوف تصبح زوجة له لو كان هذا الرجل غير متزوج. وإلى هنا تنتهي حلقتنا ونلقاكم في تفسير جديد، فلا تنسوا دعمنا دائما بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم دائما كل ما هو جديد لنا. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.